بسم الله الرحمن الرحيم. مع وصفة رزان رايحين نشوفوا اليوم حلوى الطبع المعروفة عند أغلبية الناس. إذا رايحين نقدموا اليوم كمية صغيرة، واللي تحب تضاعف الكمية ما عليها غير أنها تضاعف مقادير. مثلا au lieu de 2 œufs دير 4، au lieu de 100 غرام de sucre دير 200 غرام et ainsi de suite. دونك أنا اليوم راح نخدم البيض بالباتور. قادرين تخدموا بالباتور غير باليد، يا با سوسي، ماشي مشكل. الوغ حلوة الطابع اليوم رايحه نديرو فيها، راح طلب لنا المقادير التاليه. عندنا 2 بيضات، راح نستعمل برك 2 بيضات كميه صغيره. عندنا 100 غرام دو sucre cristallisé bien sûr، 100 غرام دو sucre. عندنا il faut peser 100 غرام d'huile 300 grammes de farine, ça dépend la qualité de farine que vous avez, de 280 à 300 grammes de farine, من 280 حتى 300 grammes farine. عندنا une levure chimique et un sachet de vanille, plus un zeste de citron si vous voulez bien. Alors, on va passer à la préparation. Donc c'est une préparation simple, classique. رايحين نديرو البيض. البيض اليوم ما حليتوش في ان تي ريسيبي ومن بعد درتو في هنايا باسكو راني متاكده منه بلي البيض تاعي مليح، ما كاش مشكل، راني متاكده بلي مليح. دونك je vais rajouter alors 2 œufs, je vais rajouter les 100 grammes de sucre cristallisé, 2 zestes de citron. Je vais travailler juste un peu avec le batteur. راح نضيف لا فاني، le sachet de vanille. نضيف également زيت. Donc c'est une préparation classique, très simple. Ensuite, je prépare la levure. Et je rajoute la farine. راح نضيف لا لوفور شيميك الخمرة ونخلط غير بشويه. بون هنايا قلت لكم من 280 حتى ل 300 غرام تاع فرينه، ça dépend la qualité تاع لا فارين اللي تكون عندكم. كاين certaines farines qui absorbent, كاين d'autres qui n'absorbent pas. Alors ensuite نخلط ونشوف. راح نلم العجين تاعي. Bon, la farine تاعي انا راني ديجا je l'ai déjà tamisée auparavant.
là c'était juste pour tamiser la levure. راح نشوفوا بلي راح نتحصل، راح نقولها لكم على فونس، راح نتحصل على عجينه اللي تبان لكم بلي راح طريه بزاف. مي vous inquiétez pas, il faut la laisser reposer juste à peu près 10 minutes ou même pas، راح تكذب روحها. وهذاك هو القوام اللي راح نحوسوا عليه، لا تيكستور اللي راح نحوسوا عليها هذيك هي. هنايا جي بوزي 300 غرام، هنايا جي بوزي 300 غرام. ونشوف دروك نشوف شحال اسكو نزيد نكمل كاع لا فارين ولا ندير غير نخلي جوست اون بيت كونتيتي. دونك سي اكزاكتومون لا تيكستور اللي كنت نحوس عليها، هذا هو القوام بالضبط اللي كنت نحوس عليه. عجينه تتلصق، تبان لكم تتلصق مي بون هكا باش الحلوه تاعكم تجي خفيفه. Elle est très bien parfumée. رانا دايرين فيها لا فاني، un zeste de citron، رانا دايرين فيها une levure، 100 g d'huile et 100 g de sucre. فوالا هذا هو القوام اللي رايحين نتحصلوا عليه، هذا هو القوام اللي رايحين نتحصلوا عليه. رايحه نلم العجينه تاعي ونخليها تريح 10 مينوت ابوبري 10 مينوت، ومن بعد نعاودو نولو. السلام عليكم مره ثانيه. من بعد ما مرت 10 دقائق راني وجدت البلاطو تاعي اللي يدخل للفور، درت لها بابي سولفوريزي، وجدت جوست ان تي بو دو فارين باش نخدم، سينون سا يا با بيزوان باسكو راه عندي هنايا ديجا لو تابي. سينون اللي ما عندهاش لو تابي يا با سوسي، تنجم تخدم جوست في لو بلان دو ترافاي تاعها افيك ان تي بو دو فارين. الوغ وجدت جي بريباري لومبورتو بيس تاعي، j'ai préparé un jaune d'œuf avec un petit peu, 1 ou 2 cuillères de lait, vermicelle, et pinceau en silicone. دروك نمرو التحضير. قلت لكم من مور 10 دقائق، من مور 10 دقائق لا تيكستور رايحه تبدل، لا تيكستور تاعي رايحه تبدل. دونك رايحه ندير نصف كميه، رايحه نخدمها نصف كميه، رايحه نخدم بها. رايحه نطبع كاع الكميه اللي عندي تاع العجين اللي عندي. Et quand je dépose les pièces dans le plateau, j'essaie de les séparer un petit peu, de laisser un petit peu de place entre les pièces taillées, parce qu'ils vont augmenter de volume. D'accord? مش عارفه راكم تشوفوا هنا، فوالا هنا شوفوا شحال خليت مسافه ما بين زوج حبات، باسكو رايحين يزيدوا في الفوليوم تاعهم. رايحه نكمل الطبيعه تاع العجين اللي راه عندي كاع ونعاود نوري لكم. اذا عاودت وليت معكم هنايا من مور اللي كملت الطبيعه تاع العجين كاع اللي كان عندي. درت هنايا قلت لكم صفار بيضاء مع شويه تاع حليب، 2 بيتيت كويير دو لي،
وزدت معاهم شويه تاع لافاني، اون بتيت كوليير دو فاني هكا باش ريحه تاع البيض ما تبقاناش. رايحه نطلي كاع الحبات اللي عندي، وندير فوقهم هاد الفيرميسيل. دونك سي تري فاسيل. نظن اسهل من هذه طريقه ما رايحش لكم، سهله وما تديش وقت بزاف. دونك رايحه نكمل كاع لو بلاطو اللي عندي، ندخله للفور بريشوفي، ان فور بريشوفي à l'avance bien sûr préchauffé à 180 degrés. Donc 180 degrés رايحه نخليه حتى كي يصفروا لي كومبليتمون، on va dire يحمروا ماشي يصفروا، حتى يطيبوا رايحين يبانوا لكم، رايحين يتشقوا. وهذاك هو لوبجيكتيف تاعنا، هذاك هو لو بوت اللي نحوسوا عليه، نحوسوا عليهم باش ينتفخوا ويتشقوا ويبانوا لنا طايبين. هذيك هي نقلعوا لي غاتو تاعنا واجدين. دونك نخليكم ومن بعد نعاود نولي معكم في طبق التقديم والشكل النهائي تاع حلوى الطبع تاعنا اليوم. اذا ها هي الوصفه تاع حلوى الطبع تاعنا جاهزه في طبق تقديم. ما نقولكمش على الرائحه اللي راها، ما نقولكمش ريحه تاع لافاني مع لو زيست دو سيترون، ما نقولكمش. دونك فوالا، هاينا حبتنا تشقد كيما كنا نحوسوا عليها، خفيفه طريه. نظن النتيجه اللي نحوسوا عليها في حلوى الطبع هذه هي. دونك فوالا، نخليكم، نتمنى ان الوصفه تاعنا تكون عجبتكم. اسهل منها ما نظنش تلقوا. وصفه سهله سريعه التحضير، جربوها ما رايحيش تندموا عليها، ودعموني باللايكات تاعكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.